الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان له فرطان من أمتي أدخله الله بهما الجنة. فقالت له عائشة: فمن كان له فرط من أمتك؟ فقال: ومن كان له فرط يا موفقة؟ قالت: فمن لم يكن له فرط من أمتك؟ قال: فأنا فرط أمتي لن يصابوا بمثلي. رواه الترمذي رحمه الله تعالى. وقال الشاعر العربي: سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد، بشير نذير هاشمي مكرم، عطوف رؤوف من يسمى بأحمد. أيها الإخوة الأفاضل والأحباء الأعاظم والأصدقاء الكرام، أنتم تعلمون أن الحياة الدنيوية لا تنفك عن المصائب والمشقات، فالمصائب ما زالت نازلة في كل زمان وفي كل مكان، فأتت ومضت، أقبلت وأدبرت، فلا غرب هناك ولا عجب. ولكن العجاب هناك أنها جاءت مصيبة قبل 14 قرنا، ورغم تطاول الأزمان ومضي الدهور والأعصار ما زالت باقية إلى يومنا هذا، وكذلك لا تزال باقية إلى يوم القيامة. لقد كانت تلك المصيبة أشد من كل مصيبة، ألا وهي وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان يوم الاثنين 12 من ربيع الأول للسنة 11 من الهجرة يوما أسيفا. كان هذا اليوم يوم الحزن ويوم الكآبة ويوم الأسف ويوم الألم. في الحقيقة ما حدثت على وجه الأرض حادثة أفظع منها منذ ما ظهر الكون في حيز الوجود. من كان مؤمنا مخلصا وقد أصيب بمصيبة وتذكر عندئذ وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فيستحقر مصيبته مهما عظمت وكبرت. وهذا هو المفهوم الذي أشير إليه في آخر الحديث الذي تلوته آنذاك. تعالوا أيها الإخوة أذهب بكم إلى المدينة المنورة قبل 14 قرنا كي تقدروا هذه المصيبة حق التقدير. اليوم جميع الصحابة حزناء حيارى، على كل وجه آثار الدموع، لأن شمس الهداية توارت اليوم بالحجاب، والصحابة أصبحوا أيتاما من غير أب وأم. فلا تسألوا عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه الذي تشرف بصحبة النبي صلى الله عليه وسلم، لا في السفر والحضر فحسبه، ولا في السلم والحرب فحسبه، ولا في العسر واليسر فحسبه، ولا في المنشط والمكره فحسبه، ولا في الهجرة والإقامة فحسبه، ولا في مكة والمدينة فحسبه، بل تشرف بصحبته في الأماكن كلها والمواقع كلها والمناسبات كلها. ولكنه اليوم وحيد وهو حزين، وكيف لا يحزن وقد فقد حبيبه وفقد أنيسه، بل فقد كل شيء. فلذلك ينشد بشدة الحزن: يا عين فابكي ولا تسأمي، وحق البكاء على السيد، فكيف الحياة لفقد الحبيب، وزين المعاشر في المشهد. فليت الممات لنا كلنا فكنا جميعا مع المهتدي. ولا تسألوا عن عمر رضي الله تعالى عنه الذي لا يتيقن بوفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يسل سيفه ويكون خطيبا على باب المسجد النبوي ويعلن بصوت عال: إن من قال مات محمد النبي صلى الله عليه وسلم أضرب عنقه، والذي نفس عمر بيده ما مات نبي الله.
إخواني البررة، ولا تنسوا بهذه المناسبة فلذة كبد رسول الله صلى الله عليه وسلم السيدة فاطمة رضي الله تعالى عنها، أية مصيبة تكون أكبر لها من وفاة أبيها. قد أظلمت الدنيا في عينيها، وانكدرت الحياة بزخارفها ونقوشها، وضاقت الأرض برحبها ووسعتها، وطارت حواسها بكثرة أحزانها، وقد بلغت أحزانها مبلغ الانتهاء حتى تعبر عنها بالكلمات التي تنفتر لها القلوب، فتقول على إثر وفاة أبيها: يا أبتاه أجاب ربا دعاه، يا أبتاه من جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه إلى جبريل ننعاه. وكيف لا تحزن وقد حلت بها مصائب جمة، لا يرتاح لها البال، ولا يحسن لها المقال، ولا يطيب لها الطعام، ولا يحلو لها الشراب، وهي ليست وحيدة في هذه المصيبة، بل الصحابة كلهم يشاركونها فيها. فهذا أبو بكر يأتيها للتعزية فيسأل عن حالها، فتقول بكل لهفة عن قلب حزين، والدموع تتساقط من عينيها: ماذا على من شم تربة أحمدي ألا يشم من الزمان غباليا، صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام سرن لياليها. وحينما يفرغ الصحابة رضي الله عنهم عن الدفن، فتقول مخاطبة لأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: يا أنس، أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب، ولكن هل عنده جواب؟ لا، ليس عنده جواب، غير أنه يقول بلسان الحال: يا فاطمة، هذا قضاء الله عز وجل ولا يرد قضاؤه، والله لو لم يكن قضاؤه لوضعنا جسد رسول الله صلى الله عليه وسلم على عواتقنا إلى يوم القيامة. فيا أيها الإخوة، نحن اليوم فقدنا كل شيء، فقدنا كل خير، وقد تولدنا في زمان لا نستطيع أن نبصر رسول الله صلى الله عليه وسلم بعيوننا في الدنيا، فإنه فاتنا قبل 14 قرنا، ولكن ما فقدنا أسوته وما فقدنا سيرته، لأنها باقية لنا، فنستطيع أن نتلذذ بذكرياته الخالدة، ونحرز قصب السبق في مجال حبه، والتفاني في سبيله، والاستهلاك في مرضاته. ولقد أحسن من قال من عينيها: أخلاي وإن شط الحبيب وداره، وعز تلاقيه ولاءت منازله، وفاتكم أن تبصروه بعينكم، فما فاتكم منه فهذا شمائله. فإذا كان هذا فتعالوا نتمسك بما ترك لنا من الأسوة الحسنة، كي نجعلها قادة لحياتنا الفردية والاجتماعية، فنفوز فوزا عظيما. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.